أزل في الأول لا المسيح هي اليون هي اليوت على دي اسمه قولن ذي الوقت كي ستساوي لكين الفيسبوك هي لكن النقطة نمين تمليليد هي السفت إوا كنا نفرقت أكني أولا السيدي ربي وين السليث الأحمدين السيدي ربي هي مقبل نبدوت كان أدنى رث الوقت كي يجري فاسن السيدي ربي إوا كنا ديلين ديال البركة هي اليون هي اليوت على دي اسمه قولن أمين السيدي ربك نحمدك الشكر سيدي ربي بغا كان حيت سيدي ربي غدبارك سيدي ربي الوقات كي غير نسادي ديك يمكن هذه ندير الوقات يفزن ديال الوقات سيدي ربي راه لانه اولاونا سيدي ربي ديال الوقات راه يفسين الشده سيدي ربي ويدي لان كان ذي الخيق الا ذي تكدي سيدي ربي ديال انا يكسر سدا فوسيك سيدي ربي النال سيدي ربي ولاون نكس سيدي ربي الا الظلام سيدي ربي ارد ثفتيك سيدي ربي ولاون وكنا كنا عقل وكنا بدنا سيدي ربي كعقل ديك الشيء اللي كان يدير السلاك كان اذا بريدي تودر سيدي ربي سيدي ربي داغ زمرت نروح يمكن داغ سيدي مليك فيا الخامه فيا اللي جما على دي توالين ديال الوقات كيما سيدي ربي ذيك اسم سيدنا عيسى امين هللويا الحي دايم دايم ذنا ذنتي ربنا الحي دايم دايم ذنا ذنتي ربنا اسلديت ولوننا غديني ذنا انا رفدي في السنغورة سنيني حذرا ويني حملا ذنتي سلكان ولا شوين النضال ويني حملا ذنتي سلكان ولا شوين النضال افهمي ذاك متصلفان اذا من استزالان نكوني السين ومن نرفح ذوذر ذنديان افهمي ذاك متصلفان اذا من استزالان نكوني السين ومن نرفح ذوذر ذنديان قسمي لنا يا أدنى الصغار عيسى ذنت سيدا ميسى قسمي لنا يا أدنى الصغار عيسى ذنت سيدا ميسى يتشور ذا الرحمة غرسي ذلالنا سيوان التين سعى ذا حنيني حمل غمرة قسمي لنا يا أدنى الصغار عيسى ذنت سيدا مكسى قسمي لنا يا أدنى الصغار عيسى ذنت سيدا مكسى يتشور الرحمة ورسي ذلالنا سيوان التين سعى ذا حنيني حمل غمرة الفرح السام أنرنو مسكا يميم الضيفة الفرح السام أنرنو مسكا يميم الضيفة عيني دينا عيسى مريت فدي دارا حمل غكون مرة سلاح مالا ونفنارا الفرح السام أنرنو مسكا يميم الضيفة عيني دينا عيسى مريت فدي دارا حمل غكون مرة سلاح مالا ونفنارا امين هللويا هللويا ربي يحملنا ربي عزيز لا طاس سيدي ربي دي لنا ياك ارزوت سلاح ملايكين سيدي ربي ريالي ونا سيدي ربي سيدي ربي استيدت سيدي ربي القلان الحمله سيدي ربي سوا سيدي ربي تواشولين تهدوت سوا سيدي ربي ثمرا تهد انت سيدي ربي عزيز سوا سيدي رون البطل سيدي ربي سوا سيدي ربي مذا نتمين غنجي راسل سوا سيدي ربي الا الكره ذكولاون اسل القلان الحمله سيدي ربي تسبح ذاكي ارزو دارولا سيدي ربي يقرن اري سيدي ربي ارولاون الا نضزرون سيدي ربي اريث التشريح تاع سيدي ربي ديال عليك سلخ قولاون يلي ونا سيدي ربي ردي اسم قول ديال القطاكيه
سيدي ربي تظل دي وبغيغ يمدنا كاقل سيدي ربي بلي ضربي اللحمالي تلعب ضربي الهان ضربي السلك سيدي ربي يمدنا كاقل بلي بغيض كان يني الهان سيدي ربي بغيض غلي السلك سيدي ربي نالو لاونا سيدي ربي تسبحيتك عند ملانا سيدي ربي عزيز ندير ياك ذاك اسم المسيح نبغاك نصفرح نبغى نخمل بغينك نبغى نعجب سيدي ربي عزيز نبغى تزخذ اسمها سيدي ربي هاك تزخذ سيوب سيدي ربي عزيز سواعي ضاريوب قرداس مقل كان ولاشي ونيلان الحقيقه من تا هكا غير نبغى غاني اللي تسبحيتك سيدي ربي بلا انا ياك ارزود سيدي ربي نال سيدي ربي بلا شحال ذاك اسم المسيح امين امون دو جيسوس هاليلويا ربي نغير نذكرني سكول النار تكلال الحمادي أين عزيزني كتشرف تناوي كتشي رف تناوي كتشي رف تناوي يا مشتاقيني كتشرف تناوي كتشربي نغير نذكرني سكول النار تكلال الحمادي أين عزيزني كتشرف تناوي كتشي رف تناوي كتشي رف تناوي يا شحال ذبريدة يا غالي غتسوالة رموراك يتفاق كي تستافي تتراجو بالمان ولا يا شحال ذبريدة يا غالي غتسوالة رموراك يتفاق كي تستافي تتراجو بالمان ولا يتكذا قيمة غرد فير ورتسو غالا يتكذا قيمة غرد فير ورتسو غالا يا مشتاقيني كتشرت مرمي كتشربي نغيل نذكرني سكول النغا تكلال بالحمادي أين عزيزني كتشرت تناوي كتشي رف تناوي كتشي رف تناوي كتشي رف تناوي كتشي رف تناوي يا سقيم يتكتسيلي تبصر روحي قدسان اسمح غورك غرثو في غندني قيمة غام كتشي ورد سفا قيمة أم يسوع ورد سفا غام يسوع ورد سفا آمين إيه غادي نيغ نكشم كان ذي ثلثين نسيدي ربي ذي الروح نسيدي ربي تساوي لك كان غنشتاوي ديبوي مثلا الرياضة إيه بغا نكمل القوال نسيدي ربي هساكين بغي غاد نهضر غا في سيدي ربي نزر بلي ربي نغ ربي الحملان ربي إذا غني يسعان يتسمن ربي نغ ربي يتسمن إذن ما دنا ذاك كان هذا يود لا اسمو قولنا كاينين مشى كان ربي يتسم ربي يتسم خاطر يحملنا ربي تيرمو يحملنا غيبغى كان ان كل شيء اما ديما نغمى الطبيعه نغمى ذول نغستنفك انسان ذا مزورو هنا فاكين اكون هو غير هو سيدي ربي يتوكتب لإكزود 34 verset 14 يقرأك هو سيدي ربي tu ne prosterneras point devant un autre Dieu petit Dieu Dieu امشطوح إلا كنت تجي ضران زاد وربي النظام car l'Éternel porte le nom de jaloux il est un Dieu jaloux خاطر مغلال يتساوي يسم يسعى في سمين ربي يتسمن أي ثمثن أثيثمثين ربي يتسم خاطر يحملنا ما غيولي ما يولكي مذانين الحون عند النظام روين يخلق الانسان ترى نستجميت نغتابيذنت
مالوني مذانن الساكين الحون تزورون الحون المقامات تساوني سفلاون تصرف هنا كاس خراض نسن ربي يسمو قليه نيد ربي يحمليثن يحملنا خطر ربي يسار الكره تقوليس بغا يحزن بغا يتغيظ الحال اركاني مالك كما كشتيني سعيد ميك هاد قال ميك نيت بغا راس كانين الهان سارتانمون كان فايو كي دارينا هاد قاليت في خمراس لي مويان تحملوط تصوض دوكاني بغا يبوس كان هذه الحوم روايضنا اللي قرابه باغي وايض نظن غادي ترى الخير وايض نظن كي غاض الحال كان ولاد ربنا يبغى انفك يوك ولنغ انت يبغى غادي يكس سي طلام يبغى غادي يكس سكوين ولا قرا لما انا سيدي ربي غير حرصنا هذا كدنا فاز ربي ماشي دونا غير حرصنا غير طفنا كواز ربي دوني غير كان الاختيار كاين ان شوا بور اون فا شوازير افريد ارن 20 هي ذي مطان 22 تصدر 36 لما تصدر 49 ذا كاين سقسانت ذا كاين ناس ماتر ان المدنيس كي لو بلي غران كوموندمون ان سنوا اذ لا مور دي الشريعه يقلنو كذا القران دغا المسيح يجاوب السن ينايسن تو امرا لو سينيور طون ديو اتحمل سيديك سيدي ربي سيوك اوليك سيوك ثر وحدنيك سيوك يخممنيك وكين إذ الأمر مقرن الكلين ذي الشريعة ذي الحمالة سيدي ربي نحمل سيدي ربي سيوك يخمم لنا سيوك ثر واحد لنا سيوك سيمان لنا سول لنا هو كي ناس دغني لا يوم الأمر نظن يسيتشم شافين الناس تحمل الغيريك أم يمانيك Jésus lui répondait, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. C'est le premier et le plus grand commandement. Et voici le second. N'est-ce que lui et son bras, tu aimeras ton prochain comme toi-même. De ces deux commandements dépend toute la loi. تجمل مزمر غادي يوك الشريعه يوك اني دنان الانبياء الحمله سيدي ربي اتحمل سيدي ربي في كل شيء انيك ستدت زمري الدنيا امشي كاره حمل سيدي ربي هذا استقسي هذا الحق هذه تستقسي امشي راه حمل سيدي ربي هاد ضرتك ثواغيين هاد تويلاض مدانات متساثن تولا ضاين لي ضرون دي الدوريث ذا البطل توردي مدان الروزون ولا شونا راسني في كنار تشن تولاض الهلاكات تولاض ليغويزم تولاض نشتكي الدنيا مشي كاره حمل سيدي ربي هي الجواب ثنا سيدي ربي خاطر اول سيدي ربي ينشريك التسبحيت كاينين اجما او التما ذي يوحنا 14 ضد 5 لما تشتا قرايس وكين الطمان يوني الحنوك للمسيح يسقسات الناس سيدي ونزرا راه سندر اللحو الزمرض الدنيا ابريد تمرض ابريد هي جوابات دي صدرتي ستين ياس Je suis le chemin, la vérité et la vie. Il ne vient au Père que par moi. ولا شونا راه روحنا ربابات الان يسين. هي اجما وتما ربي لك يديني شتا سبحيتك. زمر رقتك. زمرتو في داري مانيك. زما ديني اجما هات ماذا قلا تساعد ميك عزيزن تحملض جاريك تحملض قاليه اللي كيسان الطان وين يدي روحنا ذاك ينين اوث المضاف فلان نروث اساس المضاف فلان اوث اروني تاكن زياره اكيد يسحلو زما كيني اتناديض توطار خريطيك استفض فوايج تسنادي في الدراسينس عندك كاد يساوى كين هذا هو غمين وكين كان هذا حلو يرنو يا كين ذاين كاد لنا يسحزن مليح سيدي ربي لما انا ما قد نهضر ما قد نينين ما الصلب اسدار سيدي ربي غراتويتمون اسد كنار سيدي ربي كي قرضني كي ذا بريدي تودرت ابريد سيدي ربي ذا المسيح اي ما غادي يسمو قولن زمرت لد السواثه كينين غارقتاك دي السواثه كينين وتوفي داري مانيك دي السواثه كين كل عند تروح هذه ترى كيد الحيض هي نحسو كيد المسيح كي قال جو سوي الشومان لا في لا فيريتي وزمي ضرا غنسين سيدي ربي نبلا من سن المسيح يكمل ديس الدرس يكمل ديس درتي سبايقارك si vous me connaissez vous connaîtrez mon père et dès maintenant vous le connaissez et vous l'avez vu. إنسي سيثوران ماذا قلنا السنميين
إيه حسوكني نسيت ثورة السلمية يرنو أقل يكون ثمنا لمد سيدي ربي يرنو ثوالام لما ناس قال المسيح ذني كينين إذ ربي ذني كينين إذ ميس ذي سين je suis dans le Père et le Père un moi. Dans Philippe, il ينطق Philippe par غورس إن Seigneur montre-nous le Père et cela nous suffit. إن سملنا غد باباث كي ومي الصوالوض أي كي بركينا. زمر حال عرقتك ولا ذيك تشيني تبغيض تسين تنوي باباث خاطر يطقث ومسلاي. ثم أنا يكمل ذي صدرتي ستينايا Jésus lui dit il y a si longtemps que je suis avec vous. Tu ne m'as pas reconnu, tu n'as pas connu, tu m'as pas connu. ليش شحال كي اللي غيدوني السنطره شحال كي المسيح يلحولي كي السن والسنطره بورطون يسقسا تدعفو باباس المسيح الناس امك شحال كي الحوي ذيك فيليب وما انك تشينوي السنطره. Inès Philippe, celui qui m'a vu a vu le Père. Comment dis-tu, montre-nous le Père. Inès Philippe, وين يولان المسيح يولان أباباث. إمك راه الدنيا ونسينا راه أباباث. لما نسمع تصنض كما المسيح حصو كي تصنض سيدي ربي. لما نسمع ذاك اللي تنوض في المسيح تنوض في سيدي ربي. ما نسمع ذاك اللي الصور ضاس إلى المسيح أقليك الصور سيدي ربي. هي باكي دار ضاك ما تغمين لوك سيدي ربي نادينا في سيدي ربي لكن تتنادي في الشفاء في الدواء عند النظام كاينه تسبحيتها كي نادينا خطر تساروت تتنار سيدي ربي نادي كان فلاس السقسيون اشو نتاويل اشو بفريد راويغي وكنا ذا وضغ سيدي ربي ذي الحقينيك لو معناه تغيمرا كان ديري حالينيك نغذي الفهمينيك هذا السنه ذا خطر جدي الا كان ولاد كرايلي الا غيما عزيزا ربي بغاك يسلك ربي يبغى كي ديوار غورك جديك يزمر حالي يغلظ ماشي تين لو برانسيب تاكي تين السلاك تين نطروحين قمدانان الا خا غنزر سندر نلحو المسيح كيقارض ذني كي ذا بريد ايتي تدرت ولاش النفي في دينان ولاش سكتاف تنظني كينا ذني كي ذا بريد ولاش مذاني كينا كي ذا مديد ولاش وين لنا كبيسون كينا كي ذا بريد ولاش النفي ذاني كينا كي ذا بريد المسيح كيقال جو سوي الشمان لا فيلا ذني كي تدرت المسيح الإنسان إذا بريد سيدي ربي وين ينسن المسيح يسن ربي وين نسينا المسيح ولي يسينا سيدي ربي هي ماذا قلت بغيضة تسينا دي ضعف سيدي ربي نادينا في المسيح نادينا فتمثلنا كدي هضرون سل الدين وليك والصغار وليك وسحتي سارين تهضر دونيث مي نادينا في روحتك نادينا في السلاكيك خاطر مالين غير ثليظ مالين غير دي السيول مالين غير تسول الموت تبدا نتروحض ولاش شو كزمر هذا يخدموا مدان فلاك سي تروطار سي تروطار هين الشال دي يسمح سيسن كون ولا دي يسمح سيسن ماذا قال مازالوا ثم المرا ذلوانا تنادين في المسيح خاطر انت دابا انت ذي السلاك انت يتودرث هين هذيك فوق صدرت في دوتورونوم ذوك سميكتي 30 تصدر 19 تقارد هين تقارد صدرت كيني اي ثمثنا في السماثين يوكني انزر ثدنا رسل الخضار بلي ربي يرانا بزاتنا ابريد يرد زاتنا لو شوا يتقدر في لينا يتوكتف قوالا كينيك جون برون اوجوردي ا تيموان كونتر فو لو سيل اي لا تير سفدغ زاتوان يغني لوك ذي القاعه هذه لين ذيني كان جي مي دوفون توا la vie et la mort سرسغ الزاتون تذرف لوك ذي الموت داوسو لوك ذي البركة choisis la vie afin que tu vives toi et ta postérité alléluia ربي نغشكيث إف كاين غير الشوا أثن سرسغ الزاتون تذرف لوك ذي الموت سرسغ الزاتون البركات لوك ذي داوسو لما نخثرث تذرف يوكنا تيدير مكون وين لوك الفرخ نون ايث مثلا اثيس مثلا نص غراي ثاري ولا وننا وسمح سي ساري وناك دينين نواس وما نذين غيما اتصفض سطفطفك دلين تبورث المسيح كيقار ذنك يتوذر ولاش تذر عند النظام اكوني بارك ربي لهنا المسيح افيا اليوم افيا اليوم امين.